جربه سرقت لي قلبي. Alors انا جربه ما نعرفيش، عمري ما جيتها في حياتي. جيت مرتين الجربه، اما معناتها juste هبطت في المطار ومن بعد مشيت لتوزر ولا مشيت لدوز. وكل عام وانا نبرمج باش نجي الجربه، باش نجي الجربه، وما سهلش ربي، مرة يجي كورونا، مرة انا نمرض، حاسيلو الى ان جا le projet نتاع startup وجيت الجربه وقعدت 15 يوم وجربه سرقت لي قلبي. Alors زينه، كيفاش باش نحكي لكم على زينه؟ نحبكم تتفرجوا فيها، donc مش باش نحكي لكم عليها برشا. هي جربيه منكم واليكم، بنت جربه، عشت برشا حاجات، دارت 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 وبعد عاودت رجعت الجربه. لا عاد ما لازمنيش نحكي لكم، يجيو تفرجوا. ايوا، نجيو توا للمهم، باش تعرفوا قصة زينة وباش تعرفوا قصة زاك وباش تشوفوا جربة بعينينا احنا، بعينين هيفل بن يوسف المخرج نتاع الفيلم. جيو l'Agora في جربة à partir من غدوة نهار 15 avril. Le film est disponible وقت اللي تحبوا انتم. My G honest, we listen to our hearts change what was written on it. Mama said, these are her girl. You